السلام عليكم. اليوم بغيت نهضر لكم تحت طلب احد المتبعات الكريمات. قالت لي هضري لي على الماشينه تاعك. هذه الماشينه غنيه عن التعريف، اسمها ال جي معروفه بانها من الاجهزه الالكترونيه الذكيه. واش معناتها ذكيه؟ معناتها عندها ميموار في نيميريك، عندها ميموار معناتها تتعامل مع الوزن، تتعامل مع الكهرباء يروح ويجي، تعامل يعني ذكية، عندها تلقائية في التعامل. يعني قاعد تكوني دايرتها تغسل، يروح الماء ولا يروح الضوء، تحبس وتبقى شادة في هذيك ليطاب حتى تعاود تطلقي لها الماء ولا تعاود يجي الصوت تكمل كيما هكا. وسي نيميريك تمشي بالارقام هكا. هذه ماشينه تاع 12 كيلو، هي تاع 12 كيلو التاليه كاع اللي خرجت. هذه عندي 4 سنين ملي شيتها، مانيش عارف اسكو خرجوا واحد اخرين موراها، مي هذه التاليه في الوقت اللي شيتها انا. شيتها من لا ميزون، انا شيتها مش في لا ميزون، جايه في البقعه. وخلصت هذاك الوقت 6 ملايين و 900. بصح شريتها من لا ميزون وكما نقولوا ساعدوني فيها. هي ذاك الوقت كانت الماشينه تاع 10 ملايين ال جي، دير برا دير 4,200. انا خلصتها 3,900. وهذه نظن دروك تجيبوها في 4 ونص فايت، بس عندها 4 سنين. نجو المميزات هذه الماشينه. هذه الماشينه هي نصف آلية. هي ماشينه نصف آلية. واش معناتها؟ دير كاع تغسل كاع كيما الماشينه الاوتوماتيك، لكن الا انك تحمي لها الماء، هي ما تحميش الماء. فهمتوني؟ هي عندها من الانستالاسيون تاعها تاعها خرجي منها ومنها. ديري لها انستالاسيون. انا وقت فات كنت في دار واحده اخرى درت لها تيو منا، تيو منا فايت تاع المحامي وتيو منا فايت تاع المبارد، ونبلاصيهم صاي ونحل السباله. كي نحل السباله يشعل الشوفبه، خلاص يعوض لها المحامي. وهذه الميزه تاعها ما شاء الله 12 كيلو ترفد، معناتها تغسل لك الحوايج وتنشفهم وتعصرهم بلوتو. وزيت حتى عندها خاصيه اسوغاج بلوس، معناتها تنجمي بعد اللي عصرتهم لك حتى انك تزيدي تنشفيهم هاوينا شحال تبغيهم حوايجك ينشفوا، بصح ما يخرجوش ناشفين. بحال باه نقول لك بحال تخرجيهم باش تلبسيهم، لا لا، يعني ضربهم واحد هكا رواح شويه خلاص وطبقيهم. نروح لطريقه التشغيل دروك. هاد الماشينه الحاجه الاولى لازم تحطي الحوايج لداخل، تحطيهم ومن بعد تدركي هنا. فوالا كي تدركي هنا هي كاين تروحي البروغرام. هاو بروغرام. كاين بروغرامات هذو كيما نقولوا كل بروغرام شافيه. يسمى كي تكوني معوله تغسلي مثلا الصوف تعرفوا بلي لازم لها الماء بارد، ولازم لها معيار معين من الماء. بحال كاع المعايير تاع الماء تاع الغسل موجودين هنا. مثلا عندك صوف، تهودي للصوف، عفوا تهودي هكا صوف، تحطي داك الصوف تاعك وتغسلي ديريكت. بغيتي كويك معناتها عندك غير حاجه مثلا تريكو سروال حاجه خفيفه، بغيتي ولا كسوه تاع ولادك صغار ديريهم ربع ساعه، في ربع ساعه هذو يغسلوا كويك. هنا ديري هكا كويك. ولا الجين فان عنده خاصيه وحده. هنايا لافاج اكسترا يعني زيدي ينغسلوا مليح. هنا سايلنت ديرها في الليل تغسل. هنا فافوريت نتيا هنا تبروغراميها. وتيوب كلين، هذه تيوب كلين هذه ديريها كي نهار اللي تبغي تنقي الماشينه. ولا فازين. انا واحده من الناس ما نستعملش هذا البروغرام هكا. نعاودو مثلا انا باغي نغسل ندير هكا ودايره بروغرام وحدي. نروح الاولى نروح للماء. هنايا تبغي ديريه يغسل بالبارد ولا بالحامي ولا بالدافي. انا الاولى ندير لها بالحامي، تعمر الكيوف بالحامي بالحوايج ينغسلوا. كي تولي تشلل نهود لها للفوا كيما هكا. صح النيفو تاع الماء نتيا دروكي الكسوه وصلتيها حتى للفوق ديري ناف. انا سوفون ندير ناف كيما هكا. سينو لا كانت في النص ديري لها غير 5 كيما هكا طلعي في 5. صح نروحوا لافاج. شحال راكي باغي الوقت تاع الغسيل؟
هنا عندك 14 عندك 15 عندك حتى 25. من فوق هذا الشيء كي يخرج لك كيما هكا نعاودو هنا ندير شو ندير ناف ندير لافا شحال الوقت اللي تبغيه. ديري الغنساج هو التشلال فاني تبغي تشلل مره ولا زوج ولا ثلاثه. انا ندير زوج. الاسوغاج شحال تبغي 6 دقائق 7 دقائق ولا في ها 6 ها عندك حتى 6 دقائق 7 دقائق ما تفوتيهمش في العصير وتحصرهم لاباس. خلاص هنا ديفيغي هنايا تدير ليها الوقت اللي تبدا فيه. هذه هي والبروغرام قلت لكم على هذا. وهنايا كي تكملي كاع ديري لها الاولى ديري لها البرودوي. انا برودوي قلت لكم نستعمل الصابون السائل تاع الحجره اللي خدمته بالخل والإيثيس ونستعمل الصابون السائل هذاك اللي نشريه بينغو هذاك تاع يتباع قرابه 10,000. سينو تقدري تغسلي غير بالصابون تاع الغبره. هنايا في هذا القجر ندير في كل غسله ندير بوشون ونص من السائل غسيل هذاك بينغو وندير بوشون ونص من سائل الصابون تاع الحجره نبلعو. هنا كاين حاجه واحده اخرى ما نبهتكمش ليها. هذه خواتاتي هذه كاين عندها زوج من ومن. هذه هنايا قبل كل غسله تقلعيها. شوف تقلعيها هذه مصفات تقبض لكم القطن وكاع كل خطره نقيها. عفوا شوفوا هنايا راهي معمره شوفوا هذه اخر غسله غسلتها. هنا قبل كل غسله تنقيها. انا غير وريتكم برك ما راحش نغسل كاين هنا وهنا. اما التنظيف تاعها كاع يجي فيديو جزء ثاني نوريكم كيف تنحل من التحت كيف نقيها كاع صح. هنايا انا درت برودوي زعما شندير انا بلاصيتيو منا في السبانه ماشي العساس. شندير نديرها مارش تبدا هي تعمر في الماء حتى توصل نيفو نف. فوالا كنت تسمعوا فيها كيف تتعمر في الماء. كاين عفسه واحده اخرى ديريها باه ولادك ما يخلطولكش الريكلاج. ديري صباع هنا وصباع هنا تدركي كيما هاك. ايوا كلو هنايا يجي وليدك يعيا ما يخرب ها ما عنده ما يدير. هذه هي تخليها تغسل تدي لك واحد شوفي كيما هنايا راهي دارت لك ساعه و20 غسله تدي لك فيها ساعه و20. ديريها نتيا وراكي تدوري مع شغالاتك تنقص عليك خاصه اللي مريضه اللي تربي اللي خدامه اللي الله يحسن العون. هذه هي ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يعجبكم ومرحبا بتعليقاتكم. مرحبا باي اسئله قولوا لي عليهم نجاوبكم عليهم في الفيديو الجاي تاع طريقه التنظيف تاعها. هيا دمتم اوفياء.